السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الناس الحارسين هزيمتنا، نحن أخوي وأبهاتنا ورثونا الخلا ده، ونحن في الخلا ده ملوك. اقسم بالله راجل ذكر بيقدر بيجي بيعبر بينا ما في. وحكومة التأسيس دي باكر لما تبكى تقوم والله تنضربوا طيران يا كيزان وهذا الكلب قسما وعظما. كلام اللي بقول لك ده امسك فوقه قوي، والله تجرى المضينة ما تظبط. كويس. النمرة الثاني، نحن حضرنا أجدادنا في الخلا ده بطاردوا الفيل بحراب، والحروب كلها خادوها، حرب هزمتهم ما في. لما الزمن تو بقي زمن حديث، اقسم بالله نلخك لخ، والله العظيم نلخك لخ. ابوك المصري وجدك البريطاني ما علموك ليه. من 56 طاقين في الشعب ومتقوقلين للشعب في كتافه، لكن والله ننزلكم الزيله وما تعودوا للتاريخ، والله ما تعودوا فيها. والشربيكه معاكم دي نحن ما كان قصدنا، نحن ما كان قصدنا الشربك معاكم، لكن الشربيكه جت غير مقصوده. لكن ما دام انتوا درتوا الشرباك تاني ما بتخلصوا مننا، والله عنبة بس مننا والله تاني ما بتخلصوا من شرنا نهائيا، كان ما دايريننا ندوركم. وشايفين وتحت المنظار طيرانكم لسه بيمشي ابو زبد ده، عارفيننا ادي من هي لقدام 3 يوم ولا 4 يوم القى تاني يحوس، وما اول مرة يحصل، وما بقول لك كلام فاضي. والله يا كيزان الخلا ده شايفيننا، الخلا ده شايفيننا، الخلا ده شايفيننا. اقسم بالله تاني كا خطر هنا لكن شوقاره، لكن كاكي تاني في البلد دي خطر ما مشى وما بتقاطع، والمراحيل انخلطن. تسمع حس الناقة، تسمع حس النعزاه، تسمع حس البقرة، تسمع حس الغنماه، وبتسمع حس العود بيبكي. رايك شنو يا زول؟ مدينة مدينة بتجلى بين، والبلد دي حرمت عليك خلاص. بلد تشيفخ خضر ده والله حرم عليك، والله تاني ما بنحترم فوق الا المزارع، ما بنحترم فوق الا المزارع. لكن جيش ماشي بحلق ولا فلنقاي ولا مشتركة، اقسم بالله الخلد ثاني يقل مثل السماء والارض. ونحن ديل بلابسه دعم سريع، بنعرف اي حاجة، شيكي غالبنا ما في. والله يا كيزان تبلوا بينا بلا، تبلوا بينا بلا، ونحن اتفوقنا عليكم. دي حاجة كونوا عارفينها، اتفوقنا عليكم في كل شيء حاليا، والايام المقبلة بتثبت الكلام ده. عقول ذاتها ما عندكم، عقول بتفهم اقسم بالله ما عندكم. ناس هبل ساكت، لانه ما بتعرفوا الله ما ندقون محل تقروا ده انا ما بعرف. توحيد لله ذاته ما عندكم، واخلاق ما عندكم. لكن ندرسكم درس، نحن ما خلاص شدينا تاني ما بننزل والله اللي بنصر. نحن ما شدينا تاني ما بننزل، بننزل اللي بنصر. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.